صباح الخير واهلا بيكم معانا في حلقه جديده من قناه المفكر. اعزائي المشاهدين، النهارده هنتكلم مع بعض عن مرض بيصيب 2 بليون شخص، يعني 30% من سكان الكوكب اللي احنا عايشين عليه مصابين بيه. يمكن انت في يوم من الايام سمعت عنه او تعرضت ليه كمان. النهارده هنتكلم مع بعض عن الانيميا اللي بتعتبر من اشهر امراض الدم. هنعرف كل حاجه عن اعراضها واسبابها وازاي نقدر نحمي نفسنا منها، ولو اتصبنا بيها ازاي نقدر نعالجها. لكن في البدايه ما تنسوش تدعمونا بالاشتراك واللايك الجميله بتاعتكم اللي بتساعدنا ان احنا نقدر نستمر. طبعا عزيزي المشاهد، انت بتقول ان الانيميا ده مرض بسيط وسهل جدا ان احنا نعالجه، بس انا عايز اقول لك ان الانيميا مرض خطير جدا لو اهملناه. ممكن يوصل لعدم انتظام في ضربات القلب وتضخم في عضله القلب وفشل في وظائف القلب لو اهملنا الانيميا وسبناها تتدرج وتوصل للمراحل الاخيره بتاعتها. طيب ايه هي اسباب الانيميا؟ علشان نعرف اسبابها عزيزي المشاهد لازم ندخل في الدم بتاعنا. دمك عزيزي المشاهد بيحتوي على كرات دم حمراء. كرات الدم الحمراء دي فيها بروتين اسمه الهيموجلوبين. الهيموجلوبين ده بيشيل الاكسجين من الرئه بتاعتك وينقله لكل التيشوز بتاع جسمك، لكل انسجه الجسم، وبعد كده يشيل ثاني اكسيد الكربون من انسجه جسمك ويوصلها للرئه تاني عشان تحصل عمليه التنفس. بتاخد هواء محمل بالاكسجين وتطلع ثاني اكسيد الكربون. في حاله بقى قلت نسبه كرات الدم الحمراء او قلت نسبه الهيموجلوبين في دمك لاي سبب كان، هتبتدي تقل نسبه الاكسجين اللي بتوصل لخلايا جسمك وتبتدي تحس بالتعب والارهاق واعراض الانيميا اللي بتظهر على الشخص. عشان كده مهم جدا ان احنا نعرف ايه هي اساسا نسبه الهيموجلوبين الطبيعيه في دمنا، اللي لو قلنا عنها نبقى احنا كده مصابين بالانيميا. نسبه الهيموجلوبين الطبيعيه عزيزي المشاهد في الراجل بتكون 13 ونص وفي الست بتكون 12، والفرق ده بيكون بسبب المنسترويشن او الدوره اللي بتيجي عند الست وتخليها تفقد نسبه دم كل شهر. حسب كثافه الدم اللي بينزل بتكون قليله عندها نسبه الهيموجلوبين. اما في الاطفال نسبه الهيموجلوبين بتختلف حسب سن كل طفل، بمعنى ان كل طفل عنده سن معين بيكون حسب السن ده في نسبه هيموجلوبين طبيعيه بتخدم السن الطبيعي بتاعه وبتوفر اكسجين طبيعي في السن ده. طيب خلي بالك عزيزي المشاهد ان احنا عندنا 400 نوع من الانيميا. لما بدانا ندور ايه هي اسباب الانيميا دي كلها لقينا 3 اسباب رئيسيه هي اللي بتسبب الانيميا في جسمنا. السبب الاول هو ان الشخص اتعرض لنزيف وفقد كميه دم كبيره وفقد كرات دم حمراء، وبالتالي قلت نسبه الهيموجلوبين اللي بتشيل الاكسجين وتوصله لجسمك. والنوع ده من الانيميا لازم يتلحق بسرعه جدا لان ممكن الشخص يموت بسببه. اما النوع الثاني هو ان الشخص جسمه ما بقاش بيصنع كرات دم حمراء. طب ايه اللي ممكن يخلي الانسان جسمه ما يصنعش كرات دم حمراء؟ الاسباب الرئيسيه هو نقص مثلا في المعادن الاساسيه لتصنيع كرات الدم الحمراء زي الحديد، الايرون ديفيشنسي انيميا او انيميا نقص الحديد من اشهر انواع الانيميا. سببها هو نقص في معدن الحديد. او مثلا فيتامين ديفيشنسي انيميا، فيتامين بي 12 او الفوليك اسيد المهمه جدا جدا في تصنيع كرات الدم الحمراء، لو مش موجوده جسمك مش بيصنع كرات دم حمراء. او مثلا مشكله في الستيم سيل. اكيد هتسالني ايه هي الستيم سيل؟ الستيم سيل عزيزي المشاهد هي الخلايا الجذعيه اللي بتصنع كرات الدم الحمراء. في حاله انك اتعرضت للاشعاع او ادويه كيماويه مثلا، جسمك مش هيصنع كرات دم حمراء بسبب مشكله في الستيم سيل دي. اما السبب الثالث عزيزي المشاهد هو ان جسمك بيصنع كرات الدم الحمراء بكفاءه عاليه وبعد كده بيرجع يكسرها تاني. طب ممكن جسمنا يكسر كرات الدم الحمراء بعد ما يصنعها؟ اقول لك بسبب مثلا امراض مناعيه زي اللويبس او الذئبه. الجهاز المناعي بيهاجم كرات الدم الحمراء ويكسرها. او مثلا تضخم الطحال، بالرغم انه مرض نادر الا انه موجود، ده بيسبب تكسير في كرات الدم الحمراء الموجوده في جسمنا. طب ايه هي اعراض الانيميا اللي لو ظهرت عندنا يبقى احنا كده مصابين بالانيميا؟ الشخص المصاب بالانيميا بتظهر عليه اعراض التعب والارهاق والدوخه، ولو بذل اقل مجهود يحس ان هو تعبان. لو الشخص ده بتلاقيه بينام فترات طويله، تلاقي ان هو عنده عدم انتظام في ضربات القلب بتاعته، بتلاقي ان الشخص دايما حاسس بالخمول والكسل. دي اشهر اعراض الانيميا. طيب ازاي نشخص الانيميا عزيزي المشاهد؟ اشهر حاجه بنشخص بيها الانيميا هي الكومبليت بلاد بيكتشر او صوره الدم الكامله، السي بي سي عزيزي المشاهد. دي بتبين نسبه الهيموجلوبين في جسمك. لو قليله عن الطبيعي اللي هو 13 ونص في الراجل و12 في الست، الدكتور بيبتدي يدي ادويه تعوض النقص ده. ولو قليله جامد بيبتدي ينقل دم علشان يرفع نسبه الهيموجلوبين، لان النقص الجامد خطوره على حياه الشخص. وفي طبعا بعض الفحوصات الاضافيه الدكتور بيطلبها حسب نوع الانيميا اللي موجوده. ازاي نعالج الانيميا؟ ودي اهم بوينت وصلنا لها في الحلقه دي عزيزي المشاهد. ازاي نقدر نعالج مرض بالفعل موجود عند الشخص؟ اول حاجه لازم نعرف ايه هو سبب الانيميا. يعني لو الانيميا مثلا سببها نزيف بسبب قرحه في المعده او في الاثنى عشر مثلا الامعاء بتاعت حضرتك، في نزيف شغال بسبب قرحه، في الحاله دي لازم نروح للدكتور وناخد ادويه نوقف النزيف ونشوف نسبه الهيموجلوبين وصلت لايه. لو قليله جامد ممكن توصل للمريض ينقل دم. اما مثلا لو واحد عمل حادثه وفقد كميه دم كبيره، في الحاله دي لازم يتعوض على طول بدم علشان نرفع كرات الدم الحمراء اللي موجوده في جسمه علشان الشخص ما يموتش.
لو كان السبب مثلا من النوع الثاني هو ان جسمك مش بيصنع كرات دم حمراء بسبب حاجات زي نقص معادن زي الحديد او فيتامين بي 12 او الفوليك اسيد، الدكتور بيبتدي يعوض باقراص غنيه بالحديد او الفوليك اسيد او فيتامين بي 12، ويبتدي يعمل نظام صحي للشخص يمشي عليه، اكل غني بالحديد مثلا وحاجات غنيه بالفوليك اسيد وفيتامين سي علشان ترفع الهيموجلوبين في دم الشخص ده. طبعا لو كان السبب ان المناعه بتهاجم كرات الدم الحمراء وتكسرها، في الحاله دي الدكتور بيدي ادويه تثبط المناعه عند الشخص مع ادويه ترفع نسبه الهيموجلوبين في دمه. لو كان السبب انفكشن او عدوى موجوده عند الشخص هي اللي مسببه نقص في الهيموجلوبين، في الحاله دي الدكتور بيدي انتي بايوتيك ونظام صحي للشخص يمشي عليه. اشهر نظام صحي نحمي بيه نفسنا من الانيميا هو ان احنا ناكل لحوم حمراء، طبعا نبعد عن الدهون تماما لانها بتضر الجسم جدا، نبعد عن السكريات والنشويات، ناكل حاجات غنيه في الخضروات والفواكه بفيتامين سي زي مثلا الليمون زي البرتقال زي الفلفل الاخضر في الفواكه. الحاجات دي بترفع من مستوى الهيموجلوبين في جسمنا لانها بتحسن امتصاص الحديد في المعده. نحاول ان احنا دايما نمشي على نظام صحي، نلعب رياضه باستمرار، نقلل دايما السكريات، نشويات، كربوهيدرات، الحاجات دايما اللي بنقول عليها السموم البيضاء اللي بتضر جسمنا جدا، السكريات والاملاح والدقيق من اشهر الحاجات اللي بتضر الجسم لو خدناها بكميات كبيره. احترامي ليكم واحترام المرضى في كل مكان، اتمنى تدعموني بالاشتراك واللايك والشير، وشكرا لكل واحد بيشوفني، شكرا ليكم.